السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله تعالى كما قلنا المره الفايته باللي غادي نخدموا دي زيكواسيون بالنسبه للكالكول تريغونوميتريك، ولكن غادي يكونوا باغ دي نيفو. دونك المره الفايته شفنا البروميي نيفو في لي زيكزيرسيس. اليوم ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا يعني زايدين شي شويه ماشي بزاف، يعني غاديين وكنتعودوا على القواعد، غاديين وكنتعودوا على التكنيك اللي كنخدموا بهم هاد النوع ديال لي زيكواسيون اللي فيهم الكوسينوس والسينوس والطونجونت. فاليوم ان شاء الله تعالى عندنا كذلك 4 ديال لي زيكواسيون اللي غادي نحاولوا نخدموهم ونبداو على بركه الله. فعندنا ليكواسيون الاولى هي راسين دو 2 كوسينوس ديال اكس بلس بي سور 3 موان 1 ايكال 0. دونك بحال المره الفايته يعني غادي نجمعوا لي كوسينوس وبيان لي سينوس في جهه والاعداد في جهه باش يمكن لينا نحولوهم. دونك هذه هي جذر جوج كوسينوس ديال اكس بلس بي سور 3 ايكال 1. باش نتخلص من غاسين دو 2 دونك غادي نقسم عليها، فغادي تكون عندي الكوسينوس ديال اكس بلس بي سور 3 ايكال 1 سور غاسين دو 2 او بيان هي غاسين دو 2 سور 2. ما كنخدموش بالغاسين في المقام. جذر جوج على جوج هي الكوسينوس ديال بي سور 4. هذه يعني خصها تكون محفوظه. دونك عندي الكوسينوس ديال اكس بلس بي سور 3 ايكال الكوسينوس ديال بي سور 4. كنشوفوا دائما لابسيس كورفيلين برينسيبال. دونك هنا عندي الكوسينوس كيساوي الكوسينوس، فكيف شفنا المره الفايته يعني هذا كيعطيني جوج الحالات. الا كانت عندي الكوسينوس ديال ا كتساوي الكوسينوس ديال بي، بمعنى ان ا كتساوي بي بلس 2 كابي، او بيان ا ايكال موان بي بلس 2 كابي. يعني في الحاله ديالنا حنا عندنا اكس بلس بي سور 3 كتساوي بي سور 4 بلس 2 كا بي، ou bien x plus pi sur 3 égale moins pi sur 4 plus 2 k pi. وكنحل لي دو زيكواسيون. يعني ليكواسيون الاولى كتعطيني x، غادي نجيب بي سور 3 للجهه الاخرى، فغادي تعطيني هي بي سور 4 moins pi sur 3 plus 2 k pi. إلا وحدت ليهم المقام اللي هو 12، هنا غتكون عندي 3 وهنا غتكون عندي 4. يعني غادي تكون عندي هي موان بي سور 12 بلس 2 كا بي. بالنسبة ليكواسيون الثانية عندي إكس كتساوي موان بي سور 4، وغادي نجيب البي سور 3 فغتولي موان بي سور 3 بلس 2 كا بي. إلا وحدت هنا المقام فغادي تعطيني هي موان، هنايا 3 سور 12 وهنايا 4 سور 12، دونك هي موان 7 بي سور 12 بلس 2 كا بي. يعني لونسومبل سوليوشن ديال هاد ليكواسيون هادي غادي تعطيني هي موان بي سور 12 بلس 2 كا بي union ديال موان 7 بي سور 12 بلس 2 كا بي. فقط إلا ضبطت هاد القاعدة هادي فالمتبقي كيكون عندي سهل. هذا بالنسبة للإكواسيون الأولى. بالنسبة للدوزيام إكواسيون عندنا جوج سينوس ديال جوج إكس ناقص بي سور 4 موان راسين دو 2 إيكال 0. دونك نفس الشيء يعني ابتداء بحال نفس الشيء اللي درنا قبيله. يعني غادي تكون عندي السينوس ديال جوج إكس ناقص بي سور 4 كتساوي راسين دو 2 سور 2. بي سور 4 هي لونغل اللي السينوس ديالها كذلك كيساوي راسين 2 سور 2، فغادي تكون هي السينوس ديال جوج إكس موان بي سور 4 إيكال سينوس ديال بي سور 4.
بالنسبه للكوسينوس قلنا فاش كتكون عندي الكوسينوس د ا كتساوي الكوسينوس د بي كناخذ ا كتساوي بي بلس دو كا بي او بيان ا ايكال موان بي سور دو كا بي. في السينوس لا، في السينوس الا عندي السينوس ديال ا كتساوي السينوس ديال بي فهنا عندي جوج ديال الحالات، اما ا كتساوي بي بلس دو كا بي او بيان ا ايكال بي موان بي بلس دو كا بي. دونك هنا في الحاله اللي عندي غادي تكون جوج اكس موان بي سور 4 ايكال بي سور 4 بلس 2 كا بي ou bien 2x moins pi sur 4 غادي تكون كتساوي pi moins pi sur 4 plus 2 كا بي. دونك عندي جوج ديال لي زيكواسيون. فالاولانيه هذه كتعطيني هي جوج اكس كتساوي بي سور 4 بلس بي سور 4 بلس 2 كا بي، بمعنى كتساوي هذه جوج بي على 4 يعني بي على جوج بلس 2 كا بي. هذه ليكواسيون الاولى وهذه الثانيه. دونك هذه هي الاولى اللي حنا خدامين فيها دابا. يعني اكس الا قسمت كلشي على جوج غادي تكون هي بي سور 4 بلس كا بي. هذه الاولى. بالنسبه للثانيه اللي هي هذه فعندي 2x موان بي سور 4 ولا نحولوها لهيه ونحسبوا كلشي كتساوي بي موان بي سور 4 بلس بي سور 4 بلس 2 كا بي. موان بي سور 4 بلس بي سور 4 دونك سي 0 غادي تبقى ليا بي بلس 2 كا بي. الا قسمت على جوج باش نعزل اكس غادي تبقى ليا هي بي سور 2 بلس كا بي. دونك لونسومبل سوليوشن ديال هاد ليكواسيون هادي فغادي تكون هي بي سور 2 باردون بي سور 4 بلس كا بي اونيون اتحاد ديال بي سور 2 بلس كا بي. بالنسبه لليكواسيون الثالثه عندنا جوج سينوس ديال بي سور 4 موان 3 اكس بلس ا ايكال 0. دونك في البدو كنديروا نفس الخدمه دائما، بمعنى ان السينوس ديال بي سور 4 موان 3 اكس كتساوي موان 1 دومي. ان دومي نورمالمون هي السينوس ديال بي سور 6 مي موان 1 دومي دونك هي السينوس ديال موان بي سور 6 المقابل معها من الجهه الاخرى باش كتعطينا الموان. هنا كما اللي قبل منها المعادله اللي قبل منها فغادي تكون عندي سوا بي سور 4 موان 3 اكس ايكال موان بي سور 6 بلس 2 كا بي، او بيان غادي تكون عندي بي سور 4 موان 3 اكس ايكال بي موان بي سور 6 بلس 2 كا بي. يعني هنا كذلك عندي جوج ديال المعادلات اللي غادي نحاول نحلهم. دونك المعادله الاولى شنو كتعطيني؟ فخصني نعزل موان 3 اكس. عندي موان 3 اكس هي موان بي سور 6 موان بي سور 4 بلس 2 كا بي. هنا غادي نحتاجو فقط اننا نوحدوا المقام الموحد هو 12. هنا غنضرب في جوج من طبيعه الحال وهنا غنضرب في 3 فغادي تعطيني هي موان 2 بي موان 3 بي دونك هي موان 5 بي سور 12 بلس 2 كا بي. دابا غادي نقسم على موان 3 فغادي تكون عندي اكس هي دونك موان على موان هي بلس غادي تكون هي 5 بي سور 3 في 12 هي 36 moins 2 sur 3 كابي. هذه pour l'équation 1. pour l'équation 2 شنو عندنا؟ عندنا بي sur 4 moins 3x égale pi moins pi sur 6 plus 2 kp.
دونك نحسب هذه بعدا هي الاولى، فغادي تكون هي 6 على 6 بمعنى 5 بي على 6 بلس 2 كا بي moins 3x égale 5 pi sur 6 moins pi sur 4 plus 2 k pi. كذلك هنا غادي نوحد المقام، يعني هنا غنضرب في 3 وهنا غادي نضرب في 2، فعندي 10 ناقص 3 هي 7، دونك غادي تكون كتساوي 7 بي على 12 بلس 2 ك بي. هذه بالنسبه لموان 3 اكس. دابا غادي نشوفوا بالنسبه لاكس، يعني غادي نقسم على موان 3 اكس ايغال، هنا غادي تولي عندي الموان، عندي 7 بي سور 36 موان 2 سور 3 ك بي، بمعنى ان لونسومبل دو سوليوشن ديال هاد ليكواسيون هادي اس شنو غتكون كتساوي؟ عندي هذا الحل الاول، هذا الحل الاول وهذا الحل الثاني، يعني عندي 7 بي على 36 موان 2 سور 3 كا بي اونيون ديال 5 بي سور 36 موان 2 سور 3 كا بي. هذا بالنسبه لليكواسيون الثالثه. بالنسبه للكاتريام ايكواسيون في الطونجونت كيكون الامر شي شويه ساهل، ما فيش الخدمه بزاف، بمعنى عندي الغاسين دو 3 طونجونت ديال 2 اكس بلس بي سور 6 موان 1 ايكال 0. دونك ميم طرافاي غادي ندوز الواحد لهنا وغادي نقسم على الغاسين ديال 3، فغادي تعطيني هي الطونجونت ديال 2 اكس بلس بي سور 6 égale 1 sur racine de 3 ou bien racine de 3 sur 3. Racine de 3 sur 3 هي الطونجونت ديال بي سور 6. دونك هذاك الطابلو ديال الاعداد السينوس والكوسينوس والطونجونت خصنا شويه يعني بالتكرار ديال التمارين اننا نحفظوه، فغادي تعطينا هي الطونجونت ديال بي سور 6. بالنسبه للطونجونت ما فيهاش الخدمه بزاف كما شفنا من قبل. طونجونت ديال ا الا كانت عندي طونجونت ديال ا كتساوي طونجونت ديال بي، بمعنى ان ا كتساوي بي بلس كا بي تو سامبلومون. يعني هنا غادي تكون عندي 2 اكس بلس بي سور 6 ايغال بي سور 6 بلس كا بي. غنجيب البي سور 6 لهنايا غادي تعطيني 0 لان عندي 2 اكس ايغال بي سور 6 موان بي سور 6 بلس كا بي، بمعنى كتساوي كا بي، فغادي تكون اكس كتساوي كا سور 2 بي. هذه هي لونسومبل سوليوشن ديال هاد ليكواسيون هادي. دونك اس ايغال كا بي سور 2. دونك كنتمنى ان هاد التمارين هادو يكونوا مفهومين وانهم يعني يكونوا بسطوا لنا شي حاجه كنتالفه علينا في الدروس. مازال نشوفوا ان شاء الله تعالى تمارين اخرى في لي زيكواسيون عاد باش ندخلوا لي زينيكواسيون ان شاء الله تعالى. دونك شكرا على المتابعه ديالكم، كنتمنى لكم التوفيق جميعا والسلام عليكم.